بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. सब कह दे माशाल्लाह सुभान अल्लाह.